ليه بطلت احلم اكون بطل كمال اجسام؟ انا ما كنتش كمال اجسام، انا كنت فيزيك بس. وقتها في 2018 ما كانش فيه بطولات للناشئين فيزيك. دي صورتي في بطولة القاهرة 2018 وانا عندي 17 سنة. كان وزني وقتها 60 كيلو بس، صغير وناشف وواثق في نفسي جدا. واقف على المسرح جنبي لعيبه كتير جدا، وانا مقتنع ان انا مش جاي اكمل عدد، انا جاي انافس. بص انا تعبت، انا جاي اخد اول مش جاي انافس حتى. تعال اعرفك على حاجات لازم تعرفها لو ده طريقك. لو انت ناوي تشارك في بطوله فيزيك او كلاسيك فيزيك او بطوله كمال اجسام، في شويه حاجات لازم تكمل معايا الفيديو عشان تعرف. من حيث التكلفه، وهل البطولات تستاهل، وهل البطولات بتاعت الطبيعيين كويسه، وهل الموضوع دينيا عادي ولا في شبهه، ولو فكرت تاخد استرويد الموضوع بيمشي ازاي. واوعدك لو كملت معايا هتشوف الصوره بشكل مختلف، ومحدش حكى لك الكلام ده قبل كده. كلهم بيدوك الجانب الايجابي وبيوروك ايجابيات الموضوع بس. ولكن قبل ما نبدا عايز اقول لك ان احنا معانا راعي قوي جدا ومحترم جدا، الا وهو شركة أكنال للتطوير العقاري. لو بتدور على شركة عقارية عندها خبرة طويلة في السوق المصري وعندها مشروعات سكنية وتجارية وإدارية مميزة، فأكنال للتطوير العقاري من الشركات اللي ليها سجل قوي قوي وخبرة أكتر من 20 سنة في مجالات مختلفة زي الإنشاءات والتطوير العقاري. الشركة نفذت وسلمت مئات الوحدات وبتركز بشكل كبير قوي على تقديم المشروعات بجودة عالية ومواقع مميزة، خصوصا في القاهرة الجديدة. لو بتفكر تشتري وحدة سكنية أو استثمار عقاري تقدر تتواصل مع أكنان وتعرف تفاصيل المشروعات الحالية. وكمان في خصم خاص ليك لو استخدمت كود يحيى. لو مهتم املى اللينك اللي في الديسكريبشن وهيتواصلوا معاك على طول. انا بدات العب بطولات بدري جدا، كنت عندي 15 سنه. في 2016 دخلت اول بطوله ليا، كانت بطوله القاهره. ما كنتش محضر، انا كنت داخل اجرب. شاب صغير الشيب بتاعه حلو، بجينات حلوه، ما عملش مجهود، هو يا دوبك كان بيتمرن بقاله كام سنه. بصراحه التجربه كانت ممتعه، وعايز اقول لك ادمنت الشعور ده، ادمنت فكره ان انت واقف على ستيج، الحكام بيقيموك، الناس بتشجعك، بتعرض، بتبوز، شكلك حلو، شكلك جميل. خدت صور قبل البطوله وخدت صور اثناء المسرح والبطوله، وبديفينيشن لذيذ وبشكل تاني لذيذ، شعور لا يوصف. الدقيقتين 3 دول بتوع المسرح هم نشوة كمال الأجسام، هم نشوة اللعبة. أنت بتستمتع بأن أنت تطلع تبوظ وتعرض وتوري الناس المجهود اللي أنت عملته خلال آخر كام سنة من التحضير. ولكن للأسف أنا خدت مركز خامس القاهرة والبطولة خلصت. وقتها قررت أن أنا هشارك تاني بس عشان آخد مركز أول. أنا مش جاي أجرب تاني، أنا جاي آخد مركز أول. القصة اللي غيرت تفكيري، وصلت ثانوية عامة وكنت عايز آخد درجات التفوق الرياضي بتاعة الثانوية العامة، ودي درجات أنت بتاخدها لما تبقى بطل في لعبة معينة، بس لازم تاخد ترتيب على الجمهورية مش القاهرة. الخطة كالتالي: تكسب في بطولة القاهرة، تتأهل للجمهورية، تاخد الجمهورية، تاخد الدرجات بتاعة التفوق الرياضي. سهلة وبسيطة ومحتاجة شوية تحضير. ملتزم في الدايت، ملتزم في التمرين، ملتزم في النوم، وحضرت بشكل قوي جدا. وكنت ناشف قوي، كنت يعني فورمة 17 سنة مرعبة. 60 كيلو بجد يا جدعان جامد. احنا دلوقتي في بطولة القاهرة وانا على الستيج، وكل شويه الحكام ينزلوا لعيبه وانا افضل في مكاني وانا افضل ابوظ، والناس تشجع وانا افضل في مكاني، واصحابي واقفين بيصوروا، وانا شايف نظرات الحكام ليا معجبين خلاص. فبقينا 3 على المسرح دلوقتي. فبص جنبي لقيت واحد نسبه الفاتس عنده عاليه، ولقيت التاني شكله مش زيي خالص. وحان وقت اعلان النتيجه، بس للاسف الصدمه ان انا طلعت مركز تاني. انا فعلا اتصدمت، يعني اللي هو ايه ده، ازاي يعني ازاي حصل؟ اكيد في حاجه غلط. لما نزلت بصيت على الفيديوهات اللي اصحابي كانوا مصورينها وفهمت ايه المشكله اللي انا وقعت فيها. ودي مشكله بتاعت مبتدئين الصراحه يعني. دي مشكله البوزنج، ان انا كنت زي ما بقول لك فورمه حلوه بالنسبه لشاب 17 سنه وبالنسبه للبطوله اللي انا فيها دي، بس الفكره كلها ان اللي جنبي كان بيبوظ احسن مني بكتير. كان لافت عين الحكام ليه، كان لافت انتباههم ليه. هم شايفين ان انا احسن، بس هم شايفين برضو ان الشاب ده هو بيعمل عرض مسرحي، وانا ما كنتش بعمل غير ان انا ببوظ الاوضاع التمانية اللي انا اتعلمتهم. وتعلمتها بالهارد واي ان مش دايما الاحسن هو اللي بيكسب. الموضوع ممكن بمعاييرك انت يبقى فيها ظلم، او بجد هي فيها ظلم بشكل عام، يعني سواء معاييرك او غيره. يعني الحكام دول عالم غريبه بصراحه. هو موقف يحزن
بصراحه على التحضير اللي انا حضرته، بس ما كانش في وقت ان انا احزن. كان لازم بقى ان انا احضر لبطوله الجمهوريه اللي هي خلاص في خلال 3 4 ايام بالكتير قوي يعني. بس لازم اخد بالي من نقط ضعفي، يعني مش هتتكرر بقى نفس المشكله تاني في البطوله الجايه. يعني خلاص انت عرفت ان المركز الاول راح عليك بسبب البوزنج، فدخلت اتعلم بوزنج. بس كان وقتها مفيش ولا محتوى عربي يخص البوزنج او يخص كمال الاجسام، كان قليل جدا يعني. بدات اراقب المحترفين واشوفهم على المسرح بيعملوا ايه، الوقفه بتاعتهم، طريقه جذب الانتباه، الشو اللي بيعملوه، الثقه اللي هم بيبقوا فيها. وخلاص يا باشا انا ذاكرت الموضوع وحضرت عدتي وجاهز لبطوله الجمهوريه. يلا بينا على الاسماعيليه. سافرت من القاهرة الإسماعيلية البطولة هناك. العدد بقى كان كبير جدا أكتر من القاهرة بكتير. منظمين البطولة كانوا منظمين توابير بحيث إن اللي يطلع على المسرح بالطابور، فأنا كنت واقف في الطرف. ولما كنت واقف في الطرف انا الحكام قاعدين في النص مش شايفيني، مش مديني انتباه اصلا، ولا انا ولا الناس اللي في الطرف. انت لو حظك طلعت في النص فخلاص انت الحكام شافوك. فالمهم ان انا افتكرت الراجل كده في بطوله راح سايب الطرف وراح جاي في ده في مستر اولمبيا، راح جاي واقف في النص وقعد يعرض وعادي وتقبلوها. فقلت اعمل زيه يلا بينا. رحت رايح واقف في النص ما بين اللعيبه وبدات اعرض. لقيت المنظم بتاع البطوله راح جاي مرجعني تاني مكاني ومديني انذار ومبلغ الحكام بالانذار ده. فبقيت واقف على الطرف واخد انذار ومحدش شايفني، ولكن لاخر لحظه انا بعمل اللي عليا. انا بعرض وعمال ابوظ وعمال اظهر نفسي. مفيش بقى. في اخر البطوله اكتشفت ان انا مركز خامس. انا من وجهه نظري بعد ما شفت الصور كنت ممكن استحق المركز اكبر من كده، يعني ممكن تالت. بصراحه كان في ناس احسن مني بس كان ممكن تالت، بس خامس دي بعيده. بس لما روحت وانا واخد مركز خامس بدأت أفكر في الموضوع، وهنا بدأ التغيير. بدأت أسأل نفسي أنا بصرف قد إيه تنقلات، اشتراكات، أكل، مكملات، وفي الآخر إيه العائد؟ لو كسبت هل هاخد فلوس تغطي اللي انا دفعته؟ هل هيجي لي سبونسر من اول بطوله؟ هل حياتي هتتغير؟ برضه لا. اغلبيه الحاجات دي كانت اجاباتها لا. فحسيت ان انا محتاج ابني ارض صلبه من مهاره بتجيب لي فلوس، او بيزنس بيجيب لي فلوس، او حاجه تصرف على البطولات. البطولات بتخسرك بس ما بتكسبك، بتصرف بس، ولو كسبت مش بتكسب العائد اللي هو ده مستر اولمبيا بالكاد يكون بيغطي تكلفته من مكسب البطوله لو هو خد اول، ومش كلهم بياخدوا اول. قررت ان انا اتعلم مهاره وابقى مدرب مثلا، او ان انا احاول اعمل بيزنس. كده كده الهدف موجود، انا عايز اخش البطولات، بس اجلت الحلم ده شويه لحد ما يبقى وضعي مستقر ان انا اصرف على البطولات وانا مش متاثر. يعني الجوانب التانية مش متاثره. اللي انت تكتشفه في اللعبه دي ان هي ماراثون، انت مش منتظر عائد النهارده، هو سباق طويل قوي عشان تبتدي تاخد عائد منه محترم، ومش كل الناس بتاخد عائد محترم. بس مع الوقت حصل شيء اهم، بدات اتعلم ديني والحمد لله بدات اقرب لربنا واصلي. والصلاه بصراحه بتخليك عايز تفهم دينك اكثر وافهم المواضيع من زوايا مختلفه، وتفكيري اتغير للاحسن. انت هتعمل فيها شيخ علينا حلال وحرام ايه؟ بس استنى بس، هو قال لك من الاول هيديك صوره كامله، مش معاه للاخر. الجانب اللي محدش بيحكي لك عليه لما بتشوف لاعب منزل صوره على الستيج او بوزنج بعد التمرين وتحضيره للبطوله، انت بتشوف الكام دقيقه اللي بيبقوا على الستيج، مش بتشوف الحرمان والتعب والمعاناه وقد ايه خسر ناس وقد ايه خسر فلوس وقد ايه الضغط النفسي اللي هو محطوط فيه وسط اسرته وسط المجتمع اللي هو عمله عشان ينافس البطوله. مش بتشوف الحياه اللي وقفت سنه 6 شهور لو بتجهز اكتر من كده عشان كام دقيقه على المسرح. في خلال الرحله دي، في خلال السنه دي، انت ممكن تتصاب ويضيع كل التعب اللي انت عملته ده. وشفناه كتير قوي مع لعيبه كانت بتحضر وصارفه، ومستر اولمبيا مش محليه وبطولات طبيعيه، لا ده محترف وصارفين كتير جدا، واتصاب فيرجع مستواه اقل من الاول، او تتظلم في البطوله وما تاخدش المركز اللي انت تستحق، او تخسر خساره فادحه انت تخشش مركز اصلا، او تخسر فلوس او صحتك، او اللي اخطر من كده ان انت تموت في الطريق ده. وخلي بالك كل اللي ماتوا قبلك كانوا فاكرين ان هم بيأدوا رساله، وفاكرين ان اللعبه دي بتأدي رساله، كمان الاجسام وبطولاتها بتأدي رساله. بس انا بخاف بصراحه من فكر، انا كنت يوم من الايام مكان الشباب اللي بتفكر كده، اكون من الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. اكون انا فاكر ان انا صح، بخدم الاسلام وبخدم ديني وربنا وفقني، كلهم اللي هو ايه، عاش ربنا يوفقني، انا ربنا جبر بخاطري، انا ربنا علم بمجهودي، انا مش. يا صاحبي انت بتعمل حاجه مش حلال اصلا، انت بتعمل حاجه فيها حرمانيه. توفيق ايه اللي انت بتتكلم عليه؟ توفيق ايه ده؟ واكيد لو كنت طلعت مركز مش عارف كام كان هيبقى مضر ليا يعني الكلام ده لو هي حلال. بس خلينا متفقين
متفقين ان الناس اللي بتلعب بطولات مش عينيها على بطولات محليه، هي عينيها على مستوى اعلى فاعلى فاعلى اللي هو مستر اولمبيا. ولو انت طبيعي وعينك على مستر اولمبيا فانت هتاخد استرويد. الفكره ان انت بقى بتلاقي صاحبك السوق او مدرب السوق اللي يقنعك ان انت تستخدم استرويد. خلينا متفقين ان العوره في ديننا حرام، ان انت تظهر عورتك حرام. كذلك الامر ان انت تضر نفسك وتاخد حاجه تضرك زي الاسترويد فهي اكيد حرام. يعني ان لجسدك عليك حق، وربنا هيسالك صحتك دي وديتها فين؟ جسمك السليم اللي ما فيهوش يعني مشاكل، هرموناتك شغاله كويس، دنيتك شغاله، ليه بوظت الدنيا؟ ليه بوظت السيستم؟ فالاسترويد مرعبه. بص انا مش هاجي اقول لك بقى حلال وحرام عشان انت ايه ما تاخدش جنب مني. روح بص على المدربين الكتير اللي كانوا بيستخدموا استرويد مع اللعيبه وبعد كده وقفوا قالوا لا ده حرام، انا مش هعمل كده في حد. والناس مشاهير على فكره، هو عارف ان الضرر بتاعها عامل ازاي، فهو مش محتاج حد يفتيه يقول له والله ان الاسترويد حرام، فيجي يقول له والله انت تعرف من حرام، هي اتذكرت ما اتذكرتش، لا هات لي دليل. هو شايف بعينه ان ضررها عامل ازاي. عموما اللي بياخد استرويد ده بيبقى عايز ينافس، ببقى عايز يواكب المنافسه، وهنا بتحصل قصه مختلفه تماما. بدات اسال نفسي سؤال، ايه الفايده من ورا البطوله؟ يعني ايه الفايده من حد يقيمني على عضلات جسمي ونشفاني والشكل حاجه معينه كده؟ انت برضو يعني تستغرب ان هم ليه بيقيموا، ليه مهتمين ان الجزء ده يبقى ناشف ايه الفكره؟ مين اللي حط القواعد دي؟ لو رجعت لورا شويه هتلاقي اصلا الموضوع ما كانش بسترويد، والموضوع ما كانش ببطولات لا هو كان واحد شكل جسمه حلو بدا يعرض، وهو شخص اجنبي يعني هو مش مسلم، فما عندوش موضوع العوره ده فيه مشكله، فبدا يعرض ويظهر جسمه، والناس في المجتمع بتاعه رحبوا وانبهروا، وبدا الموضوع يبقى يتنقل لمسرح ويكبر، يبقى بطوله ويبقى حدث محلي وبعد كده يبقى حدث قاري وعالمي، والثقافه دي اتنقلت لنا بقى. بجد انا بسال نفسي سؤال زيك كده، يعني ايه المغزى في البوزنج؟ ايه المغزى في ان انا اعرض اوضاع معينه باجزاء معينه؟ يعني ايه لازمه الموضوع ده؟ مين اللي اخترع الموضوع ده؟ يعني ايه لازمه ان انا البس المايول الغريب ده؟ هل ده الشيء اللي انا جاي الحياه عشانه؟ يعني انا جاي عشان اظهر حاجه زي كده او اعمل كده؟ يعني انا مخلوق عشان كده؟ يعني عارف انت حتى دي مش منافسه على مين اقوى واحد ولا مين اكتر واحد بيعرف يرمي ولا مين امهر واحد ولا مين اسرع واحد، يعني دي مش منافسه غير على مين شكل توتته حلو. ده دي حاجه مبهره جدا، يعني ده اختراع حديث، ده اختراع المفروض كلنا نطبقه. وبعد ما هو بدا الموضوع ده الشخص المجهول اللي هو ممكن يكون يعني ليه تعريف في التاريخ، مين هذا الشخص اللي بدا اول حاجه، اول بوز بقى واول مسرح وبتاع، ومين اول ناس نفسد، بس الفكره كلها ان هو عمل بطوله خلاص وكلنا بقينا نقلده، يعني كلنا بقينا نقلد الناس دي. حد بقى شايف ان البطولات دي انجاز، يعني البطوله بقت انجاز، ان الراجل يلبس بيكيني ويعرض ده انجاز، وهم عندهم ان الست توصل لشيب بسترويد، توصل لشيب مرعب وتطلع تعرض جسمها والسكس باكس وحجم كتفها عامل ازاي، ده انجاز برضه، ده عندهم انجاز على فكره. وتلاقيها جميله، بنوته كيوت كده، وتلاقيها برضه تاخد سترويد وانشف واقوى منك وارجل منك وصوتها اعنف منك. ايه الرعب ده؟ ايه الرعب ده يا جدعان؟ ده بقى اللي احنا منتظرينه. حتى لما طلعت بنوته كده برضو بتقلد، احنا استنكرنا الموضوع ده، بس كمان كام سنه مش هيستنكروا الموضوع ده، ان هم خلاص تقليد اعمى، الغرب هم اللي صح، احنا مش متطورين زيهم، احنا فكرنا مش زيهم، قطيع ماشي. فما تبقاش مش عايزك تبقى من القطيع ده، شغل دماغك فكر. بص مختصر الموضوع، انا مش شايف الايه دي غير ان هي واقعه على الناس دي، الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحصلون صنعا. فانا مش عايز اكون من الناس دي، وانصحك ان انت ما تكونش من الناس دي، عشان انت 30 50 60 سنه بالكتير قاعد هنا وهتمشي، فما تضيعش عمرك على ده. هقول لك على حاجه كمان، انت المشكله ان في ناس ما بتجيش غير بالتجربه، يعني انت لازم تجرب، ما ينفعش تاخد خبره اللي قبلك، لازم تجرب عشان تتلسع عشان تعرف وتتاكد. طب تعالى بص على مشاهير اللعبه دي، هتلاقيهم كام سنه وبيبطلوا، قليل قوي اللي بيقعد معافر سنين كتير قوي زي روني كولمان كده، قعد سنين كتير قوي بيعافر في اللعبه دي. هو بص حالته عامله ازاي دلوقتي، هو عبره حرفيا لينا كلنا، عبره ان انت تشوف شخص هو ضيع عمره في اللعبه دي، صحته في الطراوه كل حاجه. المهم اللي انا عايز اقوله لك ايه، بص على الناس دي بتبطل في الاخر بعد ما تمشي الطريق، بتحس ايه ان هو لا خلاص كفايه كده باش استمتع بالحياه، ما ارهقش نفسي، ما اوترش نفسي، ما احطش جسمي في اللود ده، مش محتاجه، مش مستاهله. عشان تثبت ايه؟ انت دينك دين عظيم، يعني هو بص مفصل لك كل حاجه، انت كل حاجه متفصله، كل حاجه هتحصل وحصلت وبتحصل هي موجوده عندك في الدين، فما فيش حاجه في الدين بتقول لك اعمل كده، مش حاجه
في الدين بتقول لك ان ده نجاح اخروي او دنيوي، ده مش نجاح دنيوي حتى، ده طموح حد رسمه واحنا كلنا عايزين نروحه. يعني مين بقى اللي رسمه ما تعرفش، مين اللي عايز يروح؟ لا ده ناس كتير قوي، صحابك وصحابي ومدربين وعملاء ومصر كلها يعني بتحب البطولات. والله حاجه جامده جدا، والله فعلا ممتعه، بس حرام ممتعه، بس يعني حرام. وحفت الجنه بالمكاره، بالحاجات الصعبه، الحاجات اللي تقيله على النفس زي الصلاه والصوم والصدقات وان انت تطلع من جيبك وتزكي. وحفت النار بالشهوات، الحاجات السهله، الشهره، المتعه، الفلوس، البنات، القلع. بطولات اكيد. راجع نفسك بجد. خلي بالك انا برضو شاركت في البطولات دي، يعني انا كنت واحد من ضمن القطيع، بس انا فكرت وعايزك انت كمان تفكر. فكر يا عم، فكر وقول لي انت وصلت لايه. انت دلوقتي شاب مقتنع بالبطوله وعايز تضيع فلوسك عليها، ما فكرتش بنفس الفلوس دي تروح تتجوز؟ تقول لي يا عم انت بتأفور، هو في حد بتحضير البطوله يتجوز وتزقف اول 10000 جنيه بيضت عملت جهزت رحت اشتريت حاجه؟ فكرت بنفس الفلوس دي تتجوز؟ بجد عيب في نفسك. يعني انت الشيطان رسم لك اتجاه واقنعك بيه وقال لك يا باشا انت مش قد الجواز. الجواز ده حاجه صعبه جدا، تجيب واحده وتصرف عليها واكل وشرب وحمل وعيال. لا يا باشا، خد فلوسك واتكل على الله، روح نافس. انت تنفع مستر اولمبيا. ويا ريت اصلا الناس اللي بتنافس دي بيطلع منهم حد في الاغلب اصلا. تقعد تشارك في عشرات البطولات وفي الاخر 1%، 1 في المليون الف، مليون ايه، مليار بيطلع مستر اولمبيا. عندنا من مصر واحد بس اللي طلع مستر اولمبيا وخدها فعلا. وخدها كام سنه يعني قول لي؟ فيا باشا فلوسك خليها معاك، صرفها في حاجه تنفعك، في مهاره، في بيزنس، في جواز. عيب في نفسك، ما تضيعش وقتك، ما تضيعش عمرك، ما تبوظش جسمك. قال لك بطولات بس انا طبيعي وجينياتي كويسه ومعايا فلوس. هو مش بيقولك المشكله في الفلوس، المشكله في الطريق كله. ما ناخد شويه ذنوب وبعد كده يا عم هتوب والدنيا حلوه يعني وربنا غفور رحيم. هو الموضوع مش كده. اللي داخل المجال ده بيبقى غالبا شايفه مسار حياه، هو بيزنس، هو شغله، فهو بيكسب منه. وما ينفعش تبقى بتكسب من حاجه هي مش حلال. في الاخر سيدنا محمد قال عليه افضل الصلاه والسلام: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى لو سلكوا حجر ضب لسلكتموه. الصحابه رضوان الله عليهم في الوقت ده لما سمعوا الحديث قالوا له اليهود والنصارى. سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام قال: فمن؟ يعني هيكون مين غيرهم؟ يعني يا باشا هو احنا بنتبع مين دلوقتي في البطولات؟ مش الامريكان؟ والامريكان دول ديانتهم ايه؟ مش حاسس ان ده بيلمس معاك في حاجه؟ انا اقول لك لمست معايا في ايه. الشباب اللي في الجيم كلها اللي واخده سي بام او على قديمه لما انا كنت موجود، جيرمي، الناس، ارنولد، واخده الناس دي قدوه يا معلم. ده ضل سعيه في الحياه الدنيا. يعني هو فاكر ان هو شغال صح، فانت اوعى تكون زيه وانت مش هتبقى زيه يعني. انت مش هتبقى زي، بس الفكره كلها ما تفتكرش ان هو صح. انا عايزك تتابع الناس اللي بتشارك في البطولات وشوف الرغبه الدفينه اللي بتحركه فعلا للبطوله، اللي بتخليه يحضر واللي بتخليه متشجع. هتلاقيه ان هو شايف الناس كلها بتعمل كده فهو عايز يبقى معاهم. انا كنت واحد منهم. الناس كلها بتطلع ستيج، الناس كلها مشهوره وجسمها حلو بتقط وبتوصل لفورمه كويسه ولو في جانب بياخد استرويد فهو شكله جامد قوي وواصل وجيناته حلوه جدا، واصل لمستوى مرعب. الناس كلها بتقلب بعض والناس كلها ماشيه زي القطيع في اتجاه معين. انا بحاول افتح دماغك بس بفهمك وبوعيك الجوانب اللي انت مش شايفها. شوف الرغبه الدفينه بتاعت الراجل ده مش هتلاقيه. يعني تعالى نمسك رقم 10 في الطابور. 10 ده شاف رقم 9 فهو عايز يقلده. 9 ده شاف رقم 7 فعايز يقلده. رقم 1 بقى اللي واقف في اول الطابور ده وهو مسلم وعربي زينا، هو ده بيقلد امريكاني. كلنا بقى مشينا ورا رقم 1 اللي هو ايه، كان عنده الشغف ان هو يقلد الاجانب، ان هو يطلع زيهم على الستيج، ان هو ينافس، ان هو يلبس البيكيني بتاع كمال الاجسام المرعب ده او بتاع التوت ويلد. احيانا الناس بتمشي الطريق ده عشان الناس كلها ماشياه، عشان كل اللي على السوشيال ميديا ماشي الطريق ده، عشان كل الاجانب في اللعبه دي بيحققوا طموحهم بالطريقه دي. بس هو سأل نفسه او انت وقفت مع نفسك وسألت نفسك هل ده الطريق الصح؟ هل ده صح؟ انا عايزك تتمرن. يعني انا مش بكرهك في الجيم والتمرين، بس هو الجيم مش عباره عن بطولات، اللعبه مش عباره عن بطولات. انت اتمرن عشان صحتك تبقى احسن، عشان شخص تبقى اقوى، عشان تنصر دينك، عشان وقت ما يحتاجوك
يلاقوك اهلك، وطنك، الاسلام او الجهاد بمعنى اصح، يبقى انت موجود فعلا معانا. ارجع واسال نفسك، هل البطولات تستحق العناء ده؟ هل الفلوس بتاعه البطولات مش سهل ان انت تعملها باي طريقه تانية؟ هل شهره البطولات ما تعرفش تعملها بطريقه ما فيهاش حرمانيه؟ يعني يبقى جسمك حلو وما تكونش بتعرض عورتك، وعادي تتشير ان انت شاطر في مجالك، او ان انت مدرب، او ان انت صانع محتوى، او ان انت مهندس بس فورمه. اصل خليني ابقى صريح معاك، انت لو شهرت عن طريق البطولات وبقيت تحضر الناس للبطولات او بتشارك في بطولات فبتكسب من البطولات، ففلوسك فيها شبهه. وانا صدقني مش مصلحتي حاجه، انت لك مطلق الحريه بعد الفيديو ده، عايز تشارك عايز توقف براحتك، بس الفلوس فيها شبهه، ما تاكلش من حرام. والله يا صديقي انا خايف عليك. لو معاك نفس فلوس البطولات ووقت البطولات، تستثمرهم في ايه؟ مهاره، بيزنس، ادوات تستخدمها في شغلك. قول لي في الكومنت، عايز اعرف ارائكم. بس كده يا صديقي. ونفسك تغير شكل جسمك بجد ومش عارف تبدأ منين؟ فحابب اقولك اني بقدم متابعة اونلاين، مش مجرد دايت وتمرين وخلاص. مع الاشتراك هيوصلك اكتر من 17 ملف تعليمي في التغذية والتدريب والعادات اليومية، وكل التفاصيل اللي هتحتاجها مشروحة في فيديوهات بسيطة وسهلة ترجع لها في اي وقت. هتاخد نظام غذائي مناسب ليك وبرنامج تدريبي على حسب هدفك وامكانياتك، وكمان متابعة مستمرة عشان نقدر نعدل الخطة اول باول ونضمن انك ماشي صح وفي الاتجاه الصح. لو هدفك تخس، تبني عضلات، ترفع اللياقه البدنيه، او تحسن شكل جسمك وصحتك، ابعت لي كلمه تدريب اونلاين على الواتساب او على الانستا، وفي اسرع وقت هنكون بدانا خطه لل90 يوم الجايين. بس كده يا صديقي.